هاد الفيديو بزاف عشاق د الحلاقه. هاد السيد هذا واعر بزاف. شوف كيفاش كان الشكل ديالو، شوف كيفاش الحلاق شافو ودرسو باش كي يختار كيفاش يدير ليه الشكل النهائي ديال شعره اللي غادي يجي ليه مع وجهه حتى اللحية الى غير ذلك. انا ما كنتش نقدر نمشي عند الحلاقة لان شعري bouclé، وفاش كيجي يقطع ليا الحلاق غير شوية هنايا كيولي يدي ليا النص من شعري، كيولي يفرطسني، وفي الاخير كنحيد شعري كامل. لكن ردوا لي البال مع هاد خينا كيفاش درس ليه وجهه كامل. علاش كنقول لكم هاد المهنة هادي ديال العلماء بزاف، وكنت كنتمنى انني نديرها وللاسف ما درتهاش، لكن النتيجة النهائية خلعتني. شوف كيفاش درس ليه وجهه، شوف السيد كيفاش كان في الاول، شوف كيفاش رجعو. هذا هو اللي كيقولوا ليه حلاق. فاش كيقول لك حلاق هو هذا. ما كنتيش كدير بحال هكا، انت ماشي حلاق، انت غير كتفرطس. انت هذوك الناس اللي كنت كنمشي عندهم انا كيقولوا قطع لك شعرك، مولف كنقطع شعر طويل وكيفرطسني. شوف هذا كيفاش رجع السيد، يلا شكل اخر، يعني تحسينه ديال شعرك وديال وجهك كيتدرس، خصوصا الناس اللي عندهم شعر خفيف، عنده شي قرعه هنا الوسط. الا ما كانش الحلاق رسام، ما كانش انيستا ولا كزافي، راه ما غاديش يتهلا لك في شعرك، غادي يفرطسك وغيديك. هذا يستاهل 500 درهم، ما تعطيها لي. شوف كيف كان الشكل ديالو في الاول، شوف كيفاش يرجع. صغار 20 عام، والله حتى 20 عام تنقصات منه.